جماعة باش ما نكونوش انانيين، نديروا اليوم لجماعة مدنية ماشي عسكرية خاطرهم. قال لك رانا باغينها مدنية ماشي عسكريه، وراهم في مانيش عارف شحال يهضروا مساكين. جماعة ما تكونكمش انانيين، عطوا الاولاد هادو تاني ولاد بلادكم، عطوهم فرصة باش يديروا شنو باغيين. اذا تبعوني مليح، شا غادي نديروا اليوم؟ غادي نطالبوا من الدولة باش بلادنا تولي مدنية ماشي عسكريه. ولكن كيش بغيتوا البلاد تولي مدنية ماشي عسكرية وهي مدنية اصلا؟ جماعة مدنية ماشي عسكريه، في شحال من عام راكم تنبحوا؟ في شحال من عام خرجوا لكم دا الهاشتاغ الخونة، خرجوا لكم دا الهاشتاغ باش البلاد تكون مدنية ماشي عسكريه، وانتم في شحال من عام راكم تنبحوا وتكومونتوا وتريبيبليو وديروا في les stories وتبارطاجوا في les vidéos مانيش عارفين باش البلاد تكون مدنية ماشي عسكريه، alors que هي اصلا راهي مدنيه. ها هذيك مانيش عارف. دواند، حمير، بغوله، كلاب مطيعه، مجرورين من الرقبه، يجروا فيكم، راهم يجروا فيكم واحد الجر. بصح كيف انت راك تقول لنا باللي البلاد راهي مدنية وحنا سقلاب قالنا باللي راهي عسكرية ولا نديروا هاشتاغ باش تولي مدنيه؟ صح، سقلاب قال لكم ديروا مدنية ماشي عسكريه، قال لكم ديروا هاشتاغ باش البلاد تولي مدنيه، صح. وانتم غير درتو برك، ما على بالكمش كاين، درتو صاي تبعتو سقلاب. سقلاب انسان مجمع على قرعه فيه الريح ياك، رحتو درتو عليه. انسان داندو في عقله باين راسه غليظ، رحتو درتو عليه. واش رايكم بلي هذاك نيته راهي حسنه وما راهش يحوس يخرب لكم بلادكم؟ وشكون قال لكم بلي هذاك ما راهش يحوس يدمركم؟ ها بصح ايما تاع تقولنا هاك البلاد راهي مدنية ولا عسكريه، فهمنا البلاد راهي مدنية يا جماعه، واصلا كاع راهي عسكريه، علاه بغيتوها تكون مدنيه؟ اش غتبدلوا؟ تبعتوا سقلاب، اش غتبدلوا؟ اش قال لكم سقلاب غتبدلوا تولي مدنيه؟ ماناش عارفين، سقلاب قالنا وصغير. اذا البلاد راهي مدنية يا جماعه، وعلاه راهي مدنيه؟ غادي يكون نجي نسقسيك انا ال maire، est-ce que ال maire كاين قانون باش تولي maire اللي تكون militaire؟ ها اللي تكون في العسكر؟ كاش قانون. نفس الشيء بالنسبة للشيف دايرة، نفس الشيء بالنسبة للوالي، نفس الشيء بالنسبة لل procureur، نفس الشيء بالنسبة اللي خدامين في البلديه. خدامه بلديه دايرة حجاب، طالقه الشوشه منا ياك، وتمدخ في العلك وتقول لك روح وبعد ولي حشيه وما كاش ال réseau وتكسل عليك وكاع. ماشي عسكرية هذيك خويا، هذيك مدنيه. ال maire انا نعرف واحد ال maire كان يبيع الكارع، فوطاو عليه ولا maire. شيف دايره، شيف دايرة شعبي ثاني، ما كاش قانون يقول لك شيف دايرة اللي يكون منا ومنا. الوالي كيف كيف ثاني، ما كاش قانون اللي يقول لك اللي يكون militaire ومنا ومنا. بس نفس الشيء بالنسبة للرئيس، كش نهار سمعتوا بلي الرئيس كان général ولا كان في العسكر ولا مش عارف انا ودار انقلاب وقال الرئيس المدني ولا هو؟ jamais. اذا البلاد راهي مدنية يا جماعه، البلاد راهي مدنية ماهيش عسكريه. اذا لا بغيتوا البلاد تولي الاحسن كما كنتم تقولوا انتم، انا باغي نسقموا بلاد، حنا ثاني نبغوا بلادنا، حنا ثاني نبغوا بلادنا، بغينا بلادنا تسقم. اذا سيو تبدلوا الهاشتاغ، بالك بلادنا تسقم، بالك كنت تولي عسكرية يا الدوانه ديال الحمير يا اللي راكم ديروا في الهاشتاغ وما على بالكمش اصلا بلي داك الهاشتاغ راه كاين، راه مطبق اصلا ياك. بالك كون بلادكم تولي عسكرية تولي احسن. الخيانة والفساد والرشوه ومن اللي باغي تقلعوهم، كون تولي بالك البلاد عسكرية هذاك الفساد كاع يروح. ديروا مقارنة بين سوناكوم مثلا اللي حكمها العسكر، وديروا مقارنة مع الرونو، مقارنة بين سوناكوم والرونو. سوناكوم ما كانش دبانه تزغد، سوناكوم لا انت راجل خون بولون تخلصها غاليه، دبانه ما تزغدش. الرونو تقدر تخون moteur normal. ها راه الرونو شحال من واحد فوتوه سمعنا بلي خون. ها روح شوف الفرق بين المستشفى العسكري والمستشفى المدني، روح شوف المعاملة كي دايرة، روح شوف شكون يقوم بيك. ياك راكم تروحوا للمستشفى المدني اللي هما ولاد بلادكم، اللي تخدم فيه اختك وتخدم فيه امك وتخدم فيه خالتك وما تخدم فيه من عاد شكون ياك، وتقول لك ما كاش سكانر ما ديهاش فيك، وتقول لك ما كاش الراديو وهو كاين. علاه؟ parce que مدني ما كاش مراقبة. هذيك مانيش عارف، مش عارفين حنا. سقلاب قالنا دوك نعاودو نشوفو مع سقلاب ونجو ندو لك خبر. دواني بغينا حقنا من البلاد اصلا، حنا صاي ما كما دخلنا في مدني بغينا حقنا من البلاد. واش من حق راكم تهضروا عليه؟ مثلا الحق اللي كان عطية لكم بوتفليقه ولا حق واحد اخر؟ parce que انا نعرف لك راك تهضر على حقك تاع البترول، راك دايه، راك تعمر l'essence ب 4 مليون في فرنسا، يعمروا l'essence ب 2 اورو ولا 3 اورو اللي هي مانيش عارف انا شحال لليورو. في المغرب مثلا دو مثال، ابسط مثال على الجواري المغرب وتونس، روح سقسيهم شحال يعمروا l'essence، يعمروها لليوترو ب 20000 تاعك ولا 30000 تاعك اللي تاعك تعمرها ب 4000. هذا ماشي حقك تاع البترول. كون ماكش تدي في حقك تاع البترول يحسبوا لك كيما يحسبوا البلدان الاخرين شعوبهم. السكنة باطل، هذا ماشي حقك من البلاد. القراية باطل، ولادك تقريهم باطل، هذا ماشي حقك من البلاد. الدواء تشريه باطل بكارتشيفا، هذا ماشي حقك من البلاد. طب ولا المستشفى باطل، هذا ماشي حقك من البلاد. عن اي حق تتكلم؟ راك باغي مليار باطل، عطاها لكم بوتفليقه مليار باطل. l'ANSEJ كنتو تدوا مليار وزوج، اش درتو بهم؟ كنا باغيين نحسنوا بلادنا وباغيين نردوا بلادنا للافضل وباغيين منا وباغي بلادنا هي اللي تولي تخدم لنا ديك الحياة وديك الحياة. بلاد كانت تدعم فيكم باش ديروا مشاريع خاصة تاعكم، دراهم وراهم، رديتو ما رديتوش. حتى الدولة سمحت لكم. هذه ماشي ديمقراطيه، هذا ماشي تسامح مع الشعب. ها انا بالنسبة لي هذا فساد. Normalement ما تسمح لكمش الدوله، normalement الدولة تعاقب كل واحد دا دراهم، parce que كي جات في تشراك الفم راكم تشركوا كاع في فوامكم، بصح باش تدوا دراهم وتاكلوهم وتبلعوا فوامكم، تدوهم وتصروها، تدوهم تاكلوهم وتصروها. راكم ديتوا مليار مليار، زوج ملاير زوج ملاير، وضربتوا النح وشريتوا الواطا ورقدتوا مع نسا وشربتوا الشراب. اطالب بتغيير الشعب، انا كمواطن جزائري اطالب بتغيير الشعب. هذا هو المطلب تاعي الوحيد. راني باغي هذا الشعب يتبدل، انا راني باغي الشعب الجزائري يتبدل. هاي #نعم لتغيير الشعب، نحن مع تغيير الشعب، parce que البلاد اقسم لكم بالله العلي العظيم يا جماعه، وما يتبدلش هذا الشعب في عقله، اقسم لكم بالله العلي العظيم ما غادي تولي كيما راكم باغيين نتوما. كون ما تسقموش نتوما في عقولكم ما غاديش تولي. داروا لهم جماعه، ساعدوني قارعوا الBCG، داروا لهم واحد البلاصة هكا فيها écran كبيرة تلعب فيها ال jeu باش تقارع هكا، راك تقارع وتلعب في ذاك ال jeu هكا في ديك ال écran. جا واحد دار gilet خضراء وقف تما، خلصني تلعب. بغاو يولوا كي قاطر، بغاو يولوا كي قاطر، بغاو يولوا كي قاطر. كي تقارن تقول له ما تقارن ليش الجزائر انا مع بلد عربي، يقول لك قارنها مع قطر والسعوديه. لا ما تقارنهاش مع قطر والسعوديه، parce que الشعب تاعها ياك تاني هارب كيما اوروبا. انا كي تقول لي اوروبا نقول لك واه نيشان اوروبا صاحبي، تحيا اوروبا. بصح ما نقولكش تحيا اوروبا في التطور، ولا نقول لك تحيا اوروبا في الشعب، parce que الشعب هو اللي كان عنده دور كبير ياك باش بلادها تطورت. كون الشعب الجزائري كنت تدوه كاع كيما راه تحطوه في اوروبا، تعاود تشوف اوروبا الجزائر والجزائر تولي اوروبا tout simplement. والسلام عليكم. والبلاد راهي مدنية يا جماعه، مدنية ماشي عسكريه. لازم درت هاشتاغ تاع مدنية ماشي عسكرية غادي ندفلوا عليك. والناس اللي تقول لك حراك 1er janvier ومنا ومنا، هيا نوض هيا نوض نوض صاحبي نوض. من درنا معاكم الحراك الاولى، من درنا حراك باش نحاربوا العصابة ونطردوا العصابة اللي كانت في البلاد، كنا 100% من الشعب خرج برا وضرب على حقه. ولكن دروك راكم 20% ولا 30% غادي تشبعوا قرمه باش تكونوا متفقين. دروك راكم قلال، راكم فئة قليله، غادي الحراك تاعكم ما غادي vraiment يقضي للجزائر، parce que راهم يدمروا فيكم. صاي راهم يدمروا فيكم، والناس راهي تشوف باللي راهم يدمروا فيكم. سما لا كان تصوتوا ولا صارت لكم كاش عفسه ولا ما كاش اللي يجي يقول لي free فلان و free خراي و free مانيش عارف انا ياك، parce que نتوما وفرنسا غير كيف كيف. اللي دارتها فرنسا راكم ديروا فيه نتوما بطريقة واحدة اخرى كاع صعيبة على فرنسا، صعيبة. فرنسا جات دخلت direct، نتوما راكم ديروا فيها بطريقة صعيبة بزاف. نتوما كنتوا تلعبوا على ال moral. والسلام عليكم.